بين يدينا نص رواه الطبري بسنده في الجزء الرابع الصفحة 223 من تاريخه، وكذا رواه ابن الأثير في كتابه الكامل في التاريخ الجزء الثالث الصفحة 63، أن عمر قال لابن عباس: يا ابن عباس، أتدري ما منع قومكم منكم بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ هل تدري يا ابن عباس لماذا قومكم أي قريش امتنعوا عن تعيين أو مبايعة خليفة منكم يا بني هاشم بعد محمد صلى الله عليه وآله، ويعني بذلك عليا صلوات الله عليه زعيم بني هاشم بعد النبي صلى الله عليه وآله؟ قال ابن عباس: فكرهت أن أجيبه بسبب ما جرى بيني وبين عمر سابقا من المشادات الكلامية حول هذا الموضوع، ولأنني أعلم أيضا طبيعة عمر الجافة القاسية الغليظة الفظة، فإنني امتنعت عن جوابه كارها لذلك متحاشيا غضبه ومفضلا السلام. فقلت له: إن لم أكن أدري فإن أمير المؤمنين يدري. إن لم أكن أنا أدري الجواب على هذا السؤال، وهو ما منع قومكم منكم بعد محمد صلى الله عليه وآله، فإن أمير المؤمنين يقصد عمر يدري. فقال عمر: كرهوا أن يجمعوا لكم النبوة والخلافة فتجحفوا على قومكم بجحا بجحا، يعني تفتخرون على قومكم وتتطولون عليهم. كره قومكم، كرهت قريش أن يجمعوا لكم يا بني هاشم النبوة والخلافة. أنتم أخذتم النبوة، فلا يحق لكم أن تأخذوا الخلافة. أخذتم نصيبكم من الملك، فلا يحق لكم أن تأخذوا نصيبا آخر وتستمرون ملوكا على الناس. كما قلنا آنفا في محاضراتنا أن التصور الجاهلي للنبوة كان على أساس أنها تمثل ملكا وسلطانا، لا أنها سفارة إلهية، سفارة ما بين السماء والأرض. لم يكن المشركون يعتبرون النبوة بمثل هذا، وإنما يعتبرونها مجرد حكم سلطان، لكن على أساس أن فلانا النبي. كنا قد عرضنا مثلا كتاب مسيلمة الكذاب إلى النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، لما ادعى مسيلمة النبوة ماذا كتب في كتابه؟ كتب: من مسيلمة رسول الله إلى محمد رسول الله، هكذا كتب: إني قد أشركت معك في الأمر، يعني أصبحت أنا وأنت نبيين، أشركت معك في النبوة، فلك نصف الأرض ولي نصفها، أنت تحكم النصف الأول من الأرض وتترك لي النصف الآخر أنا أحكمه. هذا هو كان تصورهم، هذا كان تصورهم للأمر. لهذا لما نبينا صلى الله عليه وآله
جاهر بنبوته ودعوته، ماذا عرض عليه أهل مكة؟ عرضوا عليه أن ينصبوه سلطانا، أن يعينوه حاكما وملكا عليهم، لكنه رفض لأنه لا يبغي الملك. نعم، هو يسعى نحو إقامة الحكم الإسلامي لأن ذلك من جملة مهام النبوة، لا أن النبي يسعى نحو الملك بمجرده، وإنما هو يدعو إلى الإيمان بالله تبارك وتعالى. كذلك هي وظيفة الإمام صلوات الله عليه. فالإمام أيضا لا كما يتوهمه المخالفون من أن الإمام يسعى نحو الملك، الإمام ذلك يساوي الحاكم الملك بالضرورة، لا، هو إمام يسعى لا شك نحو إقامة حدود الله، نحو إقامة شرع الله من خلال الحكم الإسلامي، فرض الحكم الإسلامي، لكنه إن منع عن ذلك فلا يعني ذلك إسقاط إمامته، هو يبقى إماما. كذلك هو أمر النبي، النبي لا يسعى إلى الملك، كذلك الإمام لا يسعى إلى الملك بما هو. فعلى أي حال عمر ها هنا يقول: كرهوا أن يجمعوا لكم النبوة والخلافة فتجحفوا على قومكم بجحا بجحا تتطاولون وتفتخرون عليهم، فاختارت قريش لأنفسها فأصابت ووفقت. هنا يكشف عمر عن اعتقاده الجاهلي، عن جانب من اعتقاداته الجاهلية. أولا يقول: كرهوا أن يجمعوا لكم النبوة والخلافة، وكأن النبوة التي أعطيت لبني هاشم كانت تفضلا من قبل قريش، لا أنه تعيين واختيار من الله تبارك وتعالى. فإذا كان الأمر هكذا يقول عمر: أنتم أخذتم نصيبكم من النبوة فلا حق لكم بأن تأخذوا أيضا الخلافة، كافي، إلى متى بنو هاشم يبقون سادة علينا؟ أخذتم النبوة، هذا كافي خلاص. ثم يقول: فاختارت قريش لأنفسها فأصابت ووفقت، أي أن قريشا اختارت أن تتغاضى عن استلامكم للنبوة، لكنها لن تتغاضى عن استلامكم للخلافة، فاختارت لنفسها خليفة من غيركم وقد وفقت وأصابت. هذا حقها، أن تصبح الخلافة متداولة بين بطون قريش، بين قبائل قريش. هكذا وكأن الأمر عبارة عن توزيع للمقامات على القبائل. بنو هاشم أخذتم النبوة، فإذا من بعدكم يأخذها بنو تيم، يأخذ الخلافة، وثم يأخذها بنو عدي، ثم يأخذها بنو أمية، ثم يأخذها بنو فلان، ثم بنو فلان، وهكذا. يجب أن يكون هنالك نوع من التداول في الحكم، لا أن ينحصر في بيت واحد وفي قبيلة واحدة. هذا هو الحسد، الحسد لبني هاشم، الحقد على بني هاشم. لما رسول الله صلى الله عليه وآله انطلق بدعوته، ماذا قال المشركون كما حكاه القرآن الكريم؟ وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. لما أنزل هذا القرآن على محمد بن عبد الله الهاشمي صلى الله عليه وآله؟ لماذا هذا بالذات من هذه القبيلة بالذات؟ لما لم ينزل على رجل آخر في القريتين في مكة والطائف؟
لما لم يتم اختيار رجل آخر؟ إيش عجب فقط هذا؟ لا، هذا ما نقبل. ولولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. نحن لا نريد نبيا من بني هاشم، نريد نبيا من بني فلان. لماذا يبقى بنو هاشم مفتخرين علينا أبد الدهر، متطاولين علينا أبد الدهر؟ على أي أساس؟ نفس هذا التصور اللي كان موجود عند المشركين، والذي دفعهم إلى إنكار نبوة رسول الله صلى الله عليه وآله، مع أنهم يعلمون أنها حق، لكن مجرد الحسد هو الذي دفعهم لهذا، والتنافس فيما بين القبائل، الحالة العصبية الجاهلية. هو نفسه انتقل إلى عمر بن الخطاب. هو أيضا يعلم بأن الإمام من بعد رسول الله هو علي صلوات الله عليه، هو الخليفة الشرعي، إلا أنه حسدا ومن دافع التنافس القبلي الجاهلي قال: لا يحق لك أن تصبح أنت خليفة، الله عينني، لا يحق لك. لا، لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. رسول الله عينني، لا، رسول الله ما له حق أن يبقي الملك والخلافة، الحكم في بيت واحد، في بيته فقط. يجب أن الكل يشترك في أخذ نصيبه من هذه الكعكة. هكذا تصوره للإمامة، للخلافة، على أنها ملك فقط، حكم، سلطان، لا أنها وظيفة دينية بالأساس. الخليفة يجب أن يكون أعلم الناس، أكثر الناس إيمانا، أكثر الناس تقوى وورعا، يرشد الناس إلى طريق الله تبارك وتعالى. هذا هو الخليفة عندنا. أما الخليفة عند المخالفين تبعا لتصورات عمر بن الخطاب وأشباهه فهو مجرد قائد دنيوي لا أكثر، خليفة دنيوي. يعني هنالك انفكاك عندهم بين القائد الديني والقائد الدنيوي. فمثلا في أزمنة بني أمية، أزمنة بني العباس، كان عندهم قائد ديني هو مثلا لنقل أبو حنيفة مثلا، هذا يعتبرونه إمامهم في الفقه، في الدين، في الشرع إلى آخره، يفتي، يستنبط الأحكام. أما القائد الدنيوي فيكون الخليفة الحاكم، قائد سياسي فقط. يعني بعبارة أخرى علمانية، هي علمانية في الواقع. قائد ديني يفتي في الطهارة، في الصلاة، في الحاج، في الزكاة إلى آخره، وقائد دنيوي سياسي يحكم بقوة السلطان ويضع القوانين وما أشبه. هذا هو التصور الجاهلي، هذا هو التصور الذي جاءت به السقيفة. أما عندنا نحن المسلمون أتباع أهل البيت صلوات الله عليهم، القائد الديني هو القائد الدنيوي سواء بسواء، لا فرق. الخليفة لا يكون إلا قائدا دينيا ودنيويا في الوقت ذاته، ما عندنا علمانية. الخليفة من؟ علي بن أبي طالب، هو في نفس الوقت الإمام في الدين والدنيا. وحتى في زماننا هذا، زمان الغيبة، إمامنا المعصوم صلوات الله عليه هو قائد ديني وقائد دنيوي في الوقت نفسه. كل ما هنالك أنه قد أوكل المهمة الظاهرية إلى نوابه من المراجع العدول، وهم أيضا قادة الدين والدنيا. لا أننا نقول مرجع التقليد فقط منحصر في الفقه وفي العبادات والمعاملات ولا يحكم، لا، مرجع التقليد هو الحاكم في الواقع، هو الحاكم.